شال خيبر من عرج. هاي رسالة إلى السعودي النجس ابن النجس، إلى واللي يأيده من السعودية ومن خارج السعودية، الكلام حصرا إلا كسر راسك وراس الوراك واربط آل سعود يم حوارها. اسأل اللي قبلك علي واعرفني زين، الشيعة من تختار تلسع نارها. زامطاني زامطاني الما عرف يا هو ابوه، الأمة متزوجة الهنود وجارها. زامطاني الما عرف يا هو ابوه، الأمة متزوجة الهنود وجارها. تكسر الباب، تخسي تخسي يا ابن النكاح، ذاك ابوك ديت الخطارها. يا نجاسة يا نجس يا نجاسة اللي ما تطهرها المياه، لو تغط بزمزم وابحارها. او مصلخ رد للديرة، او مصلخ رد للديرة، جدك من شاف الفقار مصلخ رد للديرة. لا عقيدة بلا براءة، والتستر عالسقيفة شفادة احنا.